الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. أعزتي في الله، نمر بشهر مبارك. إن شهر رجب من أشهر الحرم الأربعة، ومعجزة الإسراء والمعراج في هذا الشهر المبارك على المختار من الأقاويل، والله علمه أتم. فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأى في تلك الليلة المباركة، ما كذب الفؤاد ما رأى. ولقد رأى جميع الأنبياء والمرسلين وهم في الانتظار في المسجد الأقصى بيت المقدس، فأذن جبرائيل عليه السلام وأقام للصلاة، وقدم النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم للإمامة، فصلى بهم خاتم النبيين، فصلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. ثم أعطاه ربه جل جلاله في المعراج والإسراء ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم كما أخرجه الإمام البخاري رحمه الله: عرج بي حتى ظهرت لمستوى أسمع فيه صريف الأقلام. الله أكبر. قال ابن الملك رحمه الله: روي عنه صلى الله عليه وسلم لما عرج به أثنى على الله تعالى بهذه الكلمات: التحيات لله والصلوات والطيبات. فقال الله عز وجل: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. فقال عليه الصلاة: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. فقال جبرائيل: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كما في مرقاة المصابيح مفاتيح كتاب الصلاة باب التشهد. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأيت ليلة أسري بي على باب الجنة مكتوبة: الصدقة ب10 أمثالها والقرض ب18. الله أكبر. فقلت: يا جبرائيل، ما بال القرض أفضل من الصدقة؟ قال: لأن السائل يسأل وعنده، والمستقرض لا يستقرض إلا من حاجة. يعني أن الصدقة تقع في يد الغني والفقير، والقرض لا يقع إلا في يد من يحتاج إليه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأيت إبراهيم عليه السلام ليلة أسري بي فقال: يا محمد، أقرئ أمتك السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، فإنها قيعان قرصها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. نسأل الله التوفيق. وقال صلى الله عليه وسلم: مررت ليلة أسري بي بالملأ الأعلى وجبرائيل كالحلس البالي من خشية الله، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا فيما بقي من رمضان. اللهم سلمنا لرمضان وسلم لنا رمضان، ووافقنا فيه لما تحب وترضى. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور